تزوج بخمسة وستة. كيفاش تزوج بالخمسة وستة؟ هو باش يلا نتكافى مع راسي. واش انت متزوج باربعة العيالات؟ متزوج بهم وكل شيء، هما دابا طالبين الطلاق. علاش طلبوا منك الطلاق؟ طالبين الطلاق صافي، قال لك هما ملي غتجيب شي وحدينات خص يحيدوهم، الا وحده اللي بغات. ما بغاتش، ما دواش صراحة. ولكن انت صحراوي، علاش باغي تتزوج بالخمسة وستة وعندك اربعة العيالات؟ ويلا باش ما بغيتش نفسد، ما بغيتش نخرج الطريق وهذا. وانت اربعة العيالات ما قدينكش؟ لا ما قدينيش. علاش؟ هو انا مجهد. هذا هو اللي كاين. يعني انت طالع بوجه مكشوف تقول بغيت الخمسة والستة، ولكن الشرع عطى اربعة. وهذاك الشرع هو اللي غنشوفوا واش يقدر يعطي ستة والسبعة. يعني انت باغي تجي علاش السبعة؟ باش نكمل السبع السيمانة. انت بغيتي تكمل السيمانة؟ السيمانة. يعني بغيتي سبعة العيالات. سبعة العيالات.